سلام كم يتعلو ز خبركم تخطاتلتي عرفا ميديا نبوعن حي سلام ميلو زتو عب عفار زركب عتو عبدو تجري حد وتدرو جنبار كم زخفتن وجدلو كم زخنا نافليتو من قد أير أسرال كابنا بنيروبي أسمرا ناي تصدقنت أقل قلت جميرو أمريكان يتوبيان أب قد في الداتا السودان دحنت قيح بحري أبتنيو داتا دبلوماسا وركب كم زتيات حبيرو لعلى سو عن كل تنشح سدتنيات ناوية من آتيوم ترامب عينو زعرف لان كورا حسبن كورا حسبن كوبا حجز حتى طلع زي تخنا كايدين عيلو على في براسة سيكريتاريات بيت صحفة بريزيدنت جيزاو محضر تقراي قبرو كحساي تفتحو اتا حلف بريس سيكريتاريات بسوني مشت كباب ساعة حدم فرعان اب مدب بوليس كل ختم حدن التأثير نيرو بيت صحفة بوليس زوا مقالن اي بيت فرد مأزز ورقة حيزو كامز عصرو كاب بوليس ترخب حوالي يرد علمي شدشت عمل زنبرة بيت مخري اتخلل نعبو من برح وحد دبرتين قبرو مكايل بريزيدنت جيرو سيما اتكابيني عبز حلفة سو من اخيوا جيرو من باري فلاد اذنز سيعيبو بريزيدنت جيزاو محضر تقراي ليتر جنرال تادس وردا ابيت صحفته بحيل استخايده بدكتور دبرتين استمرح اخيوا خابينه كون نيرو بشم تادس وردا اب محبراوي فيسبوك قاص بيت صحفت جيزاو محضر اتخلل قدم 4 معلتي 30 مازيا زوت صحف نتي بدبرتين زمراح زلو خابينه بحالوات تاكلات تسنيو استقبر اخيوا بموقف بزي مخنيات نز صعب صعبين اتبغلبت سلطان زحد زلو هايلي مخانو كغلص يدلي بل حلفي بريس سيكريتاريات قبرو دما اب محبراوي مرخب زتطقع صحف مسرت بمغبار كم زتاثره كبوليس ترخب حبريتا يغلص از ግን بولقو نز صحفو ديو ويس بسمعتي بيت صحفت زوطا صحفات يخون انتي كتحستو زملكت زهبو زرزر حبريتا يلن يخون دا امبرق عندم اساريو زنبره محبراو ميديا بمطقام حسيتኛ حبريتا بمزرጋح كم زبل ابتي بوليس حزو صحف تطايتلو مستحلف بريس كالاي ጥርጥሩ ወልቀሰቡን ምህላው ተፈሊጥሎ ንሱ ተፈትሕዶ አይተፈትሐን አይተረጋገጸን ዶክተር ገብሩ ሐምዝ ተፈትሐ ባዕሉ ኣብ ናይ ፌስቡክ ገጹ እውን ጽሒፍዎላ ቅዱስ ፓትርያርክ አቡነ ማትያስ ኣብ ስዑድ ዓረብ ናይ ሞት ፍርድ ንዝተፈረዶም ኢትዮጵያውያን ህይወትን ምድሓን ህጹጽ ጻውዒታ አሪቦም በጽዕ ወቅዱስ አቡነ ማትያስ ቀዳማዊ ፓትርያርክ ርእሰ ሊቃነ ጳጳሳት ዘኢትዮጵያ ሊቀ ጳጳሳት ዘአክሱም ወእጨጌ ዘመንበረ ተክለ ሃይማኖት ኣብ ስዑድ ዓረብ ናይ ሞት ፍርድ ተፈሪድዎም ኣብ ኣዝዩ ዝጭንቕ ኩነታት ንዝርከቡ ኢትዮጵያውያን ዜጋታት ህይወት ንምድሓን ዝምልከቶም ኣካላት ኩሎም ርብርብ ክገብሩ ህጹጽ ናይ ኣቦነት ጻውዒታ ኣሪቦም ጉንበት 4 መዓልቲ 2018 ዓ.ም ኣብ ዘመሓላልፎም መልእኽቲ መንግስቲ ኢትዮጵያ ሰበ ስልጣን ስዑድ ዓረብ ኣህጉራዊ ተጣባቕቲ ትካላት ሰብኣዊ መሰላትን መላእ ህዝቢ ኢትዮጵያን ህይወት ዜጋታት ንምድሓን ብወገኖም ግዲኦም ከበርክቱ ተሐሳሲቦም ኣይተቕተል ዝብል ሕጊ ኣብ ዝኾነ ምድርን ቋንቋን ዝሰርሕ ምዃኑ ብምዝኻር ሰበል ስልጣን ስዑድ ዓረብ ነዚ ተገንዚቦም ነቲ ናይ ክልቲአን ሃገራት ነዊሕ እዋን ታሪኻዊ ዕርክነት ብምሕሳብ ኣብ ትሕቲ ጽላል ሞት ፍርዲ ንዝርከቡ ወገናትና ምሕረት ክግበረሎምን ቅጽዓቶም ናብ ማእሰርቲ ክቕየረሎምን ብናይ ኣቦነት ርህራሄ ሓይቶም فرد بزي محرات انتخوينو عملخاو قطعي خمز عدمون أتنقعهم بتوسح دماغ عند علامة دبلوماسية وركب هيوات ودسب مكل خال مخانو بمزخار منجست إثيوبيا مثل على تسب السلطان سعود بهجوت بمزراب اتناي موت فردي كل على اللومن ناب هاجرهم زملسلو منجدك ما تشاون فولي ولا حتى هيبو خسارح تقويعهم زحشا ناي نابرا تسفا داليوم ناب سعود عرب تسجدهم ناي موت فرد استبين لهم ازوم إثيوبيان ناي قانقات أجمن يحق أمهار أبو أمس عنن قديات مخانم اتمال أختي أقول حريو وجناتنا بزي فلتو عنقان بزي تردو نحق مسرحن نموت تعالي عمالو وزبلو اتوم أباس أهجراو تتقوات تكالات سواء مسلات نزنا يفتحي مزبوع تجنزيوم هيوت نطحن مدحن دمتم كسمعن إدم كأتون تاوي تعريبهم أمريكا قبل لإثيوبيا أمبيراتو زنبرت إجدا أطوار كم زل على التجليزو أمريكا قبل لإثيوبيا أمبيراتو زنبرت نايتور مسارح إجدا بوجعي كم زل على التفليطة نزع عبي ناي بوليس لو تسيبو ناي أمريكا مكل خل نجدي وتصير دايركتورات قبل لإثيوبيا هتجبروا زت أنحب بممرحي مسارات ودك ناي مجبار بوليسي مولو بمولا على ولا بتي حدش عالم لقب ممرحي زور أطوار مسارات قدموا مس إثيوبيا نزجبروا زخون عينة الدقيقات أطوارن ناي تام تحوار فؤاد حتوتاتن بزي زخون قدم خونات ودك
يقبروا زنبرو أكوانت هنا حججن دايركتورات نفس وكف ناي فقد حتو ككم كونتاتون ككم مدلينتون ناجمجمة زت أنا قدي خون مس زت تحيزو دما أبك أربع جزء الله بس جبر نحجن دم بن ممحياش إثيوبيا كابتن يطور مسارح النقدس تخلق لأن هاجرات زرزر مول بمول كتوت خجبريو إذا سقوم تزي أمريكا مس إثيوبيا دلوقتي دبلوماسيين إذا استعملت حوارن ركب نعم نبر كنا مملاس وصلتو عبي استراتيجية وصانيو نوعلو حيل سلامي لوزت وعب عفار زركب عدو عبدو بتقرأي حدش وتدرو جنبار كم زخفتن نوج دلو كم زخنا نفليتو حيل السلام تقرأي عبدو بتقرأي جنبار حمش تأسسمية حدش وتدرو أخدو بوجع كم زمسرت أفليتو جوجلا عبزوتو مجلتي إتأخدو دحنة تزوان موحس عبز العلن يوجع دلونات كم زركبون قاليتو دحرت أنت توخينا ستتعيش حيلتات سلام تقرأي برجيت جنرال جوعش جبران برجيت جنرال جبرك زابير بيانا حويتو بزحت العلوت والتدرا مرحتي نتي حجزوا له كلهم محدار بمقواميهم فيران كلهم سب السلطان بزعباتي إن أتسأل زلو زي مرقع نحد حدهم كاسسو يركبوا إذا جماعة داك ما يجتك كل علي خاليو زبل سقعت فتير الله توم عطوات كينات أنت تولعو مس فيدرال منجست قينهم أنت أرتبريك واقع مخانهم زجبر وزلو مدلواتن مجلتاتن يرد منجد أير أسترال كابناب نيروبي أسمران نيتعنة أقلقلت جميرو منجد أير أسترال أبمنغو نيروبي أسمران سمنو نيتعنة برارات بوقعي بمجمار نيرترا مزوباون علم لخون موقع عزيان زارخب حدش مسمار كم زخفتها تفاديتو إزي بنيروبي أبيلو زمحلال في مسبر نفريات إيرتران أبعداقات أفريقيا ما خلي مبرا إسيان أوروبان مبزح بتاريخ تعوت تثبيتي قبرلو أتتكال كم زقالتو إزي سقوم تزي أبطم إن معول زوجو عداقات زرقي وحزن كدن سلوت لوجستيكسن نمدقاف زعلميو إذا حدش نيتعنة مسمر إيرترا بسنكي دورات أهجراو برارات عب تتقاملو زلاو السانوان ممدو نبوزحات مسترخوت ذهب كونيو إيرترا أبز وانزي كابزخو نجيزين العلي ناي منقو عزي أماراتات أبز دليل لخونتات كم أتركب كقلت أني حيو عب مسكرم تدشحن مصران أربعتان من قد عير إثيوبيا براراتاتو كابسمرا بمقرالتو عبل علي إيرترايان جياشون نقداو من قصاصن عب ذات فتيرو مسنحي فلاد بتوسخي كتاو براراتات بزي مهلاو جياشو بدوين كايرون أبيلهم كاب 10 ساعات 10 ساعات عاد نعرفون فتي كتبين كقدروا تانيهم يوم هاجروا من قد عير بسنك سلوت محدرة زي مهلاون كم بوليتيكا ومسار تغيير ومساعدون نزيقات زت أمام من أقل ولوت كباي فعلا مهور كتبا أتو كبرهم دافلا قدم حجمس بي بي سي أبز قبروك علم حتات إيرترا أمونغو مبرعن أفريكان ما خلاي مبرعن زولاتو تاقا ختتك أمولون تخينا زبا وهدتن سولت كلاوي أسرار حان كلوا كم زقبا حبيرو نيرو إذا نايس أسترال أبيشن مجمار مستي أبك أربع وان من قد عير إيتاحيد كاب شوعة حدار كل تشحين إسران شدشان جميرو كاب أبادوبي ناب أسمرا كتاو برراك جمر مخانو زوطع موقع ملكتات تدميرو نيرترا استراتيجية طعمتات كهباي خليو ازي اب نيروبي كينيا زمدبرو نايزعنت من قد عير نابلع لحامسا معروفون فرتستات براتات كام زكايدي فلات اتي كوبانيان استفللو عينتات زعنتات كما عود نقدي سباو حاجزات مدحينتاتن كالوت نبرتاتن يمالالس بزي حدش زي جمرو نيروبي أسمرا مسمر دمان إيرترام زواب مرا نقدي كتأساسرات زبيتي قبار أمريكان إثيوبيان أبقد فداسة سودان دحنات كأيح بحري وفر أمريكا بإثيوبيا زد على ليونيرو تي بمينستر واتساي قديات جديون تيموتويس زتمرحلو إثيوبيان لعلوت سب السلطان أمريكان زتساتفلو زتا وتصيتاو سفيحن منبارو بولوس دحريت زتا بعلة عصرت حدقون بد كلتشن إسران شدشن أبزخبو مقلت قاليتو كما قالت أبولوس كلتيو أموغانات بزعبا عباين عمي قدب هداس إثيوبيان أون تاو زرب زكاير قينوم إذا دما أمريكا أبتجو بوليتيكا أقدس نتزالون بروجكت إثيوبيا داقما يتساتفو هتقبر كمز جمرة زمالكتيو مقلت بولوس بريزيدنت دونالد ترامب مفتح خبابي قدب هداسة زلوتري قبل علويت أرز أجنداي إيو بموال أمونغو إثيوبيان قبطن زكايد زتا بمريحنة أمريكا داقمين مجمار دليت كاب زرعي اللوان دحري أوارحيو ترامب أب بورحة أرين بريزيدنت قبطي عبد الفتاح
አልሲሲ ኣብ ዝጽሕፉ ደብዳቤ ብሰንኪ እቲ ግድብ ወታደራዊ ግጭት ከይለዓል መጠንቀቕታ ብምሃብ ኢትዮጵያ ካብቲ ግድብ ኤሌክትሪክ ምፍራይ ክትቅጽል ከላ ንግብፅን ሱዳንን ድማ ኣብ እዋን ድርቂ ብግምት ክፈልጥዎ ዝኽእሉ መልኣቕ ማይ ንምርጋጽ ኣሜሪካ ኣብቲ ዘተ ክትሳተፍ ሓሳብ ኣቕሪቦም ነይሮም። ግድብ ህዳሴ ስርሑ እኳ እንተተዛዘመ ግብፂ ግን ኣሜሪካ ባእታ ክትሳተፍ ዲፕሎማስያዊ ጻዕቲ ክትገብር ጸኒሓ እያ። ግብፂ ኣብ 2024 ኢትዮጵያ ሕጋውን ቴክኒካዊ ስምምዓት ኣይተቐበለትን ብዝብል ክሲ ካብቲ ዘተ ብወግዓዊ ትወፅእ ከላ ኢትዮጵያ ግን ኣብ መስከረም 2025 ምርቓት ግድብ ኣካይዳ እያ። ደብዳቤ ፕረዚዳንት ትራምፕ ዋሽንግተን ካብ 2019 ጀሚራ ኣብቲ ዘተ ዝነበራ ተሳትፎ ከም እትቕጽል ዘመልክት ኮይኑ ኣብዚ ዞባ ዝርከብ ዝኾነ ይኹን ሃገር ንበይኑ ነቲ ክቡር ሃብቲ ኣባይ ክቆጻጸር ንገረባብቱ ካሲን የብሉን ይብል። እዚ ቃል እዚ ግድብ ህዳሴን ድሕነት ማያ ከም ህላዋኣ ስጋት እንትገልጽ ንነዊሕ እዋን ዝጸንሐ ዲፕሎማስያዊት መርገጺ ግብፂ ዘቃልሕ እዩ። ኢትዮጵያ ግን ነዚ ክስ ብተደጋጋሚ ክትነጥቆ ጸኒሓ እያ። ኢትዮጵያ ግድብ ህዳሴ ንረብሓ ታሕተዋይ ሃገራት ኣብ ግምት ብምእታው ዝተነደፈን ዝተሃነፀን ብምዃኑ ብተደጋጋሚ ተረጋጊጹ። እቲ ኣብ ዋሽንግተን ዝተኻየደ ዘተ ኣብ ሱዳን ዘተኮረ ኮይኑ ጸሓፊ ወጻኢ ጉዳያት ማርኮ ሮቢ ኣብዚ ቀረባ እዋን ናብ ናይ ወኪል ውግእ ተቐየራላ ዝበልዎ ሱዳን ኣሜሪካ ዲፕሎማስያዊ ጻዕርታት ኣሕይላ ትርከብ። ተኹሲ ደው ናይ ሞባይል ስምምዕ ንምምቻውን ኣብ ሱዳን ዘላቒ ሰላም ንምምጻእ ዝገብሩ ኣህጉራዊ ጻዕርታት እውን ተዛትየናሉ ኢሉ ፔሎሲ። እቲ ራብዓይ ዓመቱ ዝሓዘ ውግእ ሱዳን ዘባዊ ዘይምርጋእ ዘስዕበ ኮይኑ ኣህጉራዊ ስጋት እውን ፈጢሩ ኣሎ። ዋሽንግተን ሰብኣዊ ሓገዛት ዝሓልፈሉ መንገድታት ክኸፍቱ ጻዕጺ ክትገብር ጸኒሓ እያ። ብዘይካዚ እቲ ዘተ ንዘባዊ ምርጋእ ድሕነት ቀይሕ ባሕሪ ሓዊሱ ዘሎ ሕብራዊ ቃልሲ ዝተመልከተ ነይሩ። እዚ ድማ ኣሜሪካ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪቃን ቀይሕ ባሕርን ዘለዋ ስትራቴጂካዊ ቆላሕታ ዘርኢ እዩ። ዋሽንግተን ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ዘንበረቶ እገዳ ንምልዓል ሓስብ ከም ዘላ ዝገልጹ ጸብጻባት እውን ምስ እዚ ድሕነት ቀይሕ ባሕሪ ዘተኣሳሰረ እዩ። ኣብ ቀጣዊ ወገን እቲ ኣኼባ ንወፍሪ ኣሜሪካ ንምድንፋዕ ዓብዪ ዕድል ከም ዝፈጠረ ፖሊስ ገሊጹ። ይኹን እምበር ኢትዮጵያ ናብቲ ኣብ 2021 ብሰንኪ ውግእ ትግራይ ዝተሰረዘትሉ ናይ ንግዲ ዕድል ንምምላስ ትጽዕር እኳ እንተሃለወት ክሳብ ሕጂ ግን ካብቲ ፕሮግራም ወጻኢ እያ ዘላ። እዚ ጉዳይ እዚ ኣብቲ ዘተ ተላዒሉ ዶ ኣይተላዕለን ዝብል ግን ንጹር ኣይኮነን። ልዕሊ 72,000 ስደተኛታት የመን ኣትዮም ኣብ ቀዳሞት 4 ኣዋርሕ 2026 ልዕሊ 72,000 ኣፍሪቃውያን ስደተኛታት ናብ የመን ከም ዝኣተዉ እዚ ድማ ኣብ ዝሓለፈ 8 ዓመታት ዝተመዝገበ ዝለዓለ ደረጃ ምዃኑ ጸብጻባት ኣገራዊ ትካል ስደተኛታት የመላኽቱ። እቲ መረዳእታ ከም ዘመላኽቶ ካብ ወርሒ ጥሪ ክሳብ ሚያዝያ ብድምር 72,248 ካብ ቀርኒ ኣፍሪካ ዝመጹ ስደተኛታት ናብ የመን ኣትዮም። ካብቶም ናብ የመን ዝኣተዉ ስደተኛታት ኢትዮጵያውያን ድማ 96% ብምሓዝ ኣብ ቅድሚት ይስርዑ። ሶማላውያን ድማ 300 ክኾኑ እንከለዉ ካብ ካልኦት ሃገራት ዝመጹ ድማ 11% ምዃኖም ጸብጻብ የመን ኦንላይን ይሕብር። ዝበዝሑ ስደተኛታት ማለት 51.08 ወይ ብግምት 71 ሚእታዊት ኣብ ጅቡቲ ዝተበገሱ ምዃኖም እቲ ሓበሬታ የመላኽት። ትራምፕ ካብ ኩባ ሓገዝ ትሓትት ኣላ ዘተ ክነካይድ ኢና ኢሉ ፕረዚዳንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ሶኒ ከም ዝገለጾ ኩባ ሓገዝ ትሓትት ከም ዘላን ክንዘራረብ ኢና ክብልን ገሊጹ። ይኹን እምበር ዝርዝር ሓበሬታ ይሃብን። ዝኾነ ሪፖብሊካዊ ብዛዕባ ኩባ ኣዘራሪቡና ኣይፈልጥን። ንሳ ውድቕቲ ሃገር እያ ናብ ሓደ አንፈጥራ እያ ትኸይድ ዘላ ንታሕቲ ኩባ ሓገዝ ትሓትት ኣላ ክንዘራረብ ድማ ኢና። ክሳብ ሽዑ ግን ናብ ቻይና እምርሻ ኣለኹ ክብል ትራምፕ ኣብ ትዊተር ሶሻል ጽሒፉ። ወሃብቲ ቃል ዋይት ሃውስ ሚኒስተሪ ወጻኢ ጉዳያትን ብዛዕባ እቲ ጉዳይ ርእቶ ንምሃብ ክረኽቡ ኣይተኻእሉን። ወከልቲ ሂቫና ርእሲ ከተማ ኩባ እውን ብተመሳሳሊ ስቕታዮም መሪፆም። ትራምፕ ወታደራት ኣሜሪካ ነቲ ናይ ነዊሕ እዋን መሻርክቲ ኩባ ዝኾነ መሪሕ ቬንዙዌላ ኣብ መጀመርታ እዚ ዓመት እዚ ድሕሪ ምሓዞም ኩባ ቀጻሊት እታ ዝቕጽል ታረኛ ክትከውን ከም እትኽእል ኣጠንቂቑ ነይሩ። ካብ ሽዑ ጀሚሩ ድማ ሓደስቲ ፋይናንሳዊ እገዳታት ኣንቢሩን ንኻልኦት እገዳታት ድማ ኣስፊሕዎን ይርከብ። ምምሕዳሩ እውን ናይ ነዳዲ ዕፅዋ ገይሩ ኣሜሪካውያን ናብታ ደሴት ዝገብርዎ ጉዕዞን ዝሰደድዎ ገንዘብን ቀኒሱ። ከምኡ እውን ዞባውያን መሻርክቱ ምስ ከባውያን ውዕል ከይገበሩ ንምዕቃብ ፈቲኑ እዩ። ትራምፕ ምስ ፕረዚዳንት ሺ ጂንፒንግ ንምርኻብ ኣብ ቻይና ዑደት ወላ ደኣ የካይድ እምበር
ቻይና ዋሽንግተን ኣብ ልዕሊ ሂቫና ዘንበረቶ እገዳታትን ማዕቀብን ብህፁፅ ከተልዕሎ እያ ትፅውዕ። ዘኸበርኩም ተኸታተልቲ ቃልፋ ሚድያ ሓበሬታና ነዚኦም መስሉ ነይሮም። ሓቢርኩምና ስለ ፀናዕኩም ነመስግን። ሰላም